السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال الاولى والثانيه اعدادي مجموعين اللي هو المتطابقات الهامه لي زيدونتيتي روماركابل. دونك غادي نشرحوهم ونشرحوا منين جاو ونديروا عليهم التطبيقات ان شاء الله. هما راهم بساط وتيعاونونا بزاف في النشر والتعميل، يعني في الديفلوبمون والفاكتوريزاسيون، وتيعاونونا حتى في لي سيكواسيون في المعادلات. يلا نبداو ان شاء الله. تبعوا معايا هنايا غادي نمشيو غير بشويه. دونك هما عندنا ثلاثه انواع ديال المتطابقات الهامه. ليدونتيتي روماركابل رقم واحد اللي تتكتب على شكل ا زائد ب الكل اس 2. هذه الخارج ديالها غادي نعطيو شنو تتساوي بعدا هو الاول، وعاد من بعد نمشيو نشرحوا منين جات صافي. دونك القاعده تتقول لنا على ان هذه المتطابقه الهامه تعطينا ا او كاري بلس 2 ا بي، وهنا راه تنعرفوا بيناتهم البرودوي صافي بلس بي او كاري. دابا غادي نمشيو نشرحوا حنا منين جات هذه المتطابقه الهامه وموراها نديروا عليها تطبيقات صافي. حنا تنعرفوا بصفه عامه ا على بويسونس 2 ايغال ا فوا ا، معنيتو اي نومبر عندنا عنده البويسونس 2 معنيتو تنضربوه في نفسه، وكذلك واخا تكون عندنا لا سوم تينطبق عليها نفس الشيء. اذا حنا بالنسبه لينا ا بلس بي 2 او كاري معنيتها هي ا بلس بي فاكتور ا بلس بي. تنبداو الديفلوبمون ديالنا عاديه، تنديروا النشر باش نشوفوا الخارج ديال ليدونتيتي روماركابل. تنمشيو تناخدو ا ملتيبليي ا بلس ا ملتيبليي بي تعطينا ا فوا بي اللي هي ا بي بلس بي ملتيبليي ا اللي هي بي ا بلس بي ملتيبليي بي اللي هي بي فوا بي. بالنسبه للتلاميذ ديال الثانيه اعدادي ممكن لهم يتجاوزوا هذه المرحله هذه ويعطيونا هذه المرحله اللي غادي ناخذوا مباشره اللي هو الجداء ديال ا في ا، البرودوي د ا فوا ا تعطينا ا او كاري بلس عندنا ا فوا بي تعطينا ا بي بلس بي فوا ا تعطينا بي ا بلس بي فوا بي تعطينا بي او كاري. وتنعرفوا هنايا على ان الضرب تبادلي، دونك بحال قريت ا فوا بي بحال قريت بي فوا ا، الوغ تتبقى عندنا ا او كاري بلس عندنا ا بي دو فوا، عندنا ا بي تتعاود جوج مرات الوغ تعطينا 2 ا بي بلس بي او كاري. وتنكونوا في الاخير الا قرينا النتيجه تلقاوها هي النتيجه اللي عطاونا في العلاقه. حنا دابا شنو درنا الشرح ديال المتطابقه الهامه اللي تيقولوا لنا خصكم تخدموا بها منين جات. عندنا المتطابقه الهامه الاولى، هذا الخارج ديالها هي القاعده اللي تنبقاو تنخدموا بها، وهنا الشرح منين جابوه هما هذه المتطابقه الهامه. الوغ تنمسحوا حنايا هذا الشرح اللي درنا هذه المتطابقه الهامه وتنمشيو تنديروا المثال الاول المثال الثاني والمثال الثالث ديال المتطابقه الهامه الاولى. غادي نبداو. عندنا ايدونتيتي روماركابل رقم واحد، مثال تطبيقي. عندنا 2 ا بلس 3 او كاري ايكال، ولا نبدلو المجهول باش ما يتخالطوش علينا مع القاعده، ناخدو 2 اكس زائد 3 الكل اس 2. اذا عندنا 2 اكس بلس 3 2 او كاري، بالنسبه لينا 2 اكس هو ا و 3 هي بي. ليدونتيتي روماركابل ديالنا تتقول لنا على ان خصك تاخذ ا او كاري، الوغ عندنا 2 اكس 2 او كاري، والفرق ما بين 2 اكس 2 او كاري و 2 اكس او كاري هو ان هذه الاس ديال الجوج وديال الاكس، هنايا الاس فقط ديال المجهول. على داك الشيء تنديرو بين قوسين باش تيكون الاس ديال العدد وديال المجهول. تنكملوا القاعده ديالنا زائد. علاش خدينا زائد؟ حيت هنايا عندنا في القاعده زائد وهنايا عندنا في القاعده زائد جوج. هاد جوج ديال القاعده دائما متواجده، مضروبه في العدد الاول اللي هو ا، و ا قلنا بالنسبه لينا حنايا هنايا هو 2 اكس فوا بي، و بي عندنا في هذه الحاله هو 3 بلس بي او كار اللي هو عندنا في هذه الحاله 3 اس 2. الى عاودنا قريناها خدينا ا او كاري اللي هو الطرف الاول
بلس 2 هذه قلنا ديال لا فورمول ملتيبليا 2 اكس اللي هي ا ملتيبليا 3 اللي هي بي بلس بي او كاري. والان بقات لنا لابليكاسيون نيميريك دونك غادي نديرو التطبيق العددي. عندنا 2 اس 2 هي 4 و اكس اس 2 تتحافظ عليها كيف ما هي زائد 2 الجداء هنايا عندنا 2 في 2 في 3 اللي هو 12 اكس حيت بقى لي المجهول هنا بلس 3 او كاري اللي هي 9. وهاد النتيجه ما يمكنناش نحسبوها حيت عندنا هنايا البويسونس 2 هنا لا بويسونس 1 وهنا المجهول ما عندناش وتنعرفوا ما يمكنناش نحسبوا المجاهيل مع الاعداد ولا مجاهيل والدرجات ديالهم مختلفه. تنكونوا سالينا المثال الاول. غادي نزيدوا المثال الثاني. مثال ناخذوا 5 اكس زائد 2 الكل اس 2. اذا غنبداو بالنسبه لينا 5 اكس هي ا في القاعده وجوج هي بي في القاعده. تنبداو التطبيق. قلنا خصها تكون عندنا ا اس 2 الوغ 5 اكس على بويسونس 2 بلس 2 قلنا هذه 2 ديال القاعده ملتيبلي العدد الاول اللي هو ا 5 اكس ملتيبلي في العدد الثاني اللي هو بي وشنو تنلقى عندي هنايا ا اس 2 زائد 2 د القاعده مضروبه في العدد ا مضروبه في العدد بي وفي الاخير في القاعده تلقاو زائد بي اس 2 الوغ بلس بي او كاري ايكال هنايا عندنا 5 او كاري 25 اكس او كاري بلس قلنا هنايا تنديرو الجداء الاعداد كاملين عندنا 2 في 5 في 2 2 فوا 5 فوا 2 تعطينا 20 اكس بلس بي او كاري. في هذه الحاله هذه بي هذه عندنا هي شحال قلنا 2 اس 2 و 2 اس 2 فاش تنحسبوها تعطينا 4. دونك شفنا التطبيق ديال المتطابقه الهامه الاولى. غادي ناخذوا الان التطبيق ديال المتطابقه الهامه الثانيه اللي ما تختلفش بزاف على المتطابقه الهامه الاولى. عندنا المتطابقه الهامه الثانيه هي ا ناقص بي الكل اس 2 الوغ عندنا ا موان بي 2 او كاري تعطينا ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. الاختلاف ما بين المتطابقه الهامه الاولى ايدونتيتي روماركابل 2 هو الاشاره. هنا عندنا اشاره زائد وهنا عندنا اشاره ناقص. نمشيو كذلك نديروا لها الشرح ديالها منين جبناها ومن بعد ناخذوا الامثله. الوغ عندنا ا موان بي او كاري ايكال ا موان بي فاكتور ا موان بي وتنديروا الديفلوبمون ديالنا الان. عندنا ا ملتيبليا ا وعندنا ا ملتيبليا بي ا بوزيتيف و بي نيجاتيف الوغ لو سين نيجاتيف ا بي. منين جبنا هذه الاشاره عندنا الا عدد موجب وهنايا الاشاره ديال بي قدامه اشاره سالبه الوغ الاشاره الموجبه مع الاشاره السالبه تعطينا اشاره سالبه. عاوتاني عندنا الجداء ديال بي في ا بي عدد قدامه اشاره سالبه و ا قدامها اشاره موجبه والجداء ديال اشارتين مختلفتين تعطينا اشاره سالبه الوغ غادي تعطينا موان بي ا. وبقى لنا في الاخير العدد بي في العدد بي وقدام العدد بي اشاره سالبه وقدام العدد بي اشاره سالبه الوغ الاشاره غادي تكون موجبه حيت تنعرفوا سالب في سالب تعطينا موجب وغادي تعطينا بي اس 2. غادي نعاودوا شفويا هادشي اللي قلنا. الوغ قلنا ا ناقص بي او كاري تعطينا هي ا موان بي فاكتور ا موان بي وتنديروا الديفلوبمون ديالنا يعني تنقوموا بعمليه النشر. عندنا ا مضروبه في ا الطرف الاول ا مضروبه في بي مع الاشاره السالبه لان عدد موجب في عدد سالب تعطينا اشاره سالبه. عندنا بي مضروبه في ا تعطينا بي ا والاشاره سالبه لان هنا عندنا اشاره سالبه وهنا عندنا اشاره موجبه. وعندنا في الاخير بي ملتيبليا بي ايكال بي او كاري ولا ايكال بي فوا بي وعندنا الاشاره سالبه هنايا والاشاره سالبه هنايا تنحصلوا على اشاره موجبه.
تندوزو نكملو العمليه ديالنا. وكي قلت في المتطابقه الهامه الاولى تنعاود نفس الملاحظه للمتطابقه الهامه الثانيه بالنسبه للتلاميذ ديال الثانيه اعدادي. يمكن لهم عافاكم يتجاوزوا هذه المرحله هذه حيت هما قاريين النشر التعميل بمستوى اعلى من تلاميذ الاولى اعدادي، تيتجاوزوا لنا هذه المرحله وتندوزوا مباشره لهذه المرحله اللي غنكتب الان اللي هي ا اس 2 ا فوا ا اس 2 موان ا بي موان بي ا بلس بي فوا بي ايكال بي او كاري. في الاخير تنحصلوا على ا او كاري. وتنشوفوا هنايا عندنا قلنا في المتطابقه الاولى نفس الشيء في المتطابقه الثانيه الجداء تبادلي. دونك في الضرب بحال كتبنا ا مضروبه في بي بحال كتبنا بي ملتيبليي ا تعطيونا نفس النتيجه. الوغ هنايا عندنا ا بي تتعاود جوج المرات وبجوجهم عندهم نفس الاشاره، تنحتفظوا بالاشاره ديالهم وتنكتبوا جوج المرات ا بي زائد بي اس 2. في الاخير تنقراو النتيجه ديالنا تلقاوها هي اللي عطاونا في القاعده. للتذكير فقط التلاميذ ما نطلبش منهم ينجزوا هذه العمليه على هذا الشكل، هذا فقط شرح كي درنا حصلنا على المتطابقه الهامه. دابا غنمشيو للتوظيف ديال المتطابقه الهامه الثانيه، غنشوفوا المثال الاول ثم المثال الثاني. ونتمنى انكم تستافدوا وتركزوا مزيان باش تقدروا توصلوا للمعلومه الصحيحه. غادي ناخذ المثال الاول، مثلا غناخذ 4 اكس زائد 5 الكل اس 2. هذه المتطابقه الثانيه. الوغ غادي تكون عندنا ناقص بدل زائد، عندنا قلنا ا موان بي تو او كاري اللي هي 4 اكس موان 5 تو على بويسونس 2. تطبيق بالنسبه لنا هذا العدد 4 اكس هو ا والعدد 5 هو بي. الوغ غادي تعطينا العدد الاول اللي هو ا اس 2 ناقص 2 القاعده نضربها في العدد الاول اللي هو ا نضربها في العدد الثاني اللي هو بي اللي هو 5 زائد بي اس 2 اللي هو 5 اس 2. اذا فاش تنجي نطبق القاعده ديالي تلقى 4 اكس هو الاول بدينا به لانه تيمثل ا. الوغ 4 اكس اس 2 ناقص جوج القاعده، جوج القاعده نضربها لنا في ا نضربها في بي زائد بي اس 2. الان بقى لنا التطبيق العددي لابليكاسيون نيميريك. الوغ 4 اكس او كاري ايكال 16 اكس او كاري، 4 au carré 16 و x au carré تتبقى لنا x au carré moins 2 multiplié à 4 multiplié à 5, 2 fois 4 8, 8 fois 5 40 x plus 5 au carré égale 25. وتنكونوا انتهينا حيت ما يمكنناش نحسبوا شنو قلنا الاعداد اللي الدرجه ديالهم مختلفه ولا اعداد فيها مجهول مع اعداد ما فيهاش المجهول. تندوزو للمثال الثاني، ناخدو 3 اكس زائد 2 الكل أس 2. الوغ تنعاودو عاوتاني تنمسحو الزائد وتناخدو عملية الناقص باش نخدمو المتطابقة الهامة الثانية. ا موان بي تو او كاري ايكال تنبداو نطبقو العلاقة ديالنا اللي هو الطرف الاول اللي هو ا الكل اس 2 وما تبقاوش تنساو الكل ناقص جوج مضروبه في ا اللي هو 3 اكس مضروبه في بي اللي هو 2 زائد بي اس 2 اللي هو 2 اس 2. والفرق ما بين هذه وهذه، هذه درنا لها الطرف الاول الكل اس 2 وهنا لا، لان الطرف الاول تيتكون من عنصرين، عندنا عدد معلوم وعدد مجهول. هنا فقط عدد واحد تساوي التطبيق العددي. اذا عندنا 3 اكس اس 2 تساوي 9 اكس اس 2 ناقص قلنا هنا تنديروا الجداء ديال الاعداد. اذا عندنا 2 في 3 6 6 في 2 12 اكس زائد 2 اس 2 تساوي 4. وتنكونوا كملنا المثال الثاني ديال المتطابقه الهامه الثانيه. اذا شفنا المتطابقه الهامه الاولى بالامثله ديالها، شفنا المتطابقه الهامه الثانيه درنا لهم الشرح كي درنا حصلنا عليهم، وكذلك شفنا الامثله.
الان غادي ندوزو للمتطابقه الهامه الثالثه، ولحد الان فقط تنشوفوا النشر اي ديفلوبمون ديال ايدونتيتي روماركابل نيميرو 1 و ايدونتيتي روماركابل نيميرو 2. مازال عندنا من بعد ما نساليو النشر يمكن لنا عاوتاني نشوفوا التعميل اي الفاكتوريزاسيون ديال لي زيدونتيتي روماركابل. ندوزو للمتطابقه الهامه الثالثه الان، نعطيو القاعده ونشرحو منين جات وناخدو عليها الامثله. الوغ المتطابقه الهامه الثالثه تتكتب على شكل ا ناقص ب عامل ل ا زائد ب. هذا جداء عددين، معنيتها واخا تقلب الاطراف نسبقوا القوس اللي فيه الزائد ولا القوس اللي فيه الناقص، قلنا الضرب تبادلي دونك ما تتغير عندنا حتى شي حاجه، تنقلبوهم يمكن لنا نكتبوا ا زائد ب عامل ل ا ناقص ب، وهما بجوج بهم تعطيونا نفس النتيجه، بحال خدمنا بالطرف الاول بحال خدمنا بالطرف الثاني اللي هي النتيجه ا اس 2 ناقص ب اس 2، يعني الطرف الاول اس 2 ناقص الطرف الثاني اس 2. نمشيو نديرو الشرح وغادي نشرحو الطريقه الاولى الكتابه الاولى ونشرحو الكتابه الثانيه، وتلقاو باننا تنحصلوا على نفس النتيجه. الوغ ا موان ب فاكتور ا بلس ب ايغال، تنديرو الديفلوبمون ديالنا. الوغ تلقاو عندنا ا ملتيبليير ا، عاود عندنا ا ملتيبليير ب، هذا موجب وهذا موجب اذا بيناتهم اشاره زائد، ا ملتيبليير ب هي ا ب. عندنا الان تندوزو للطرف الثاني اللي هو ب، عندنا ب ملتيبليير ا ولكن الاشاره ا نيجاتيف، اشاره ا بوزيتيف، دونك تنحصلوا على سين نيجاتيف تعطينا ب ا. وقلنا بحال كتبنا بي ا بحال كتبنا ا بي لان الضرب تبادلي. وتندوزو الان عندنا اشاره سالبه مع اشاره موجبه تعطينا اشاره سالبه، وتنديرو الجداء ديال بي في بي بي ملتيبليير بي. تنجيو لهنا تنبداو نديرو التطبيق العددي، عندنا ا في ا او كاري زائد ا بي ناقص ا بي، هادو عددان متقابلان دونك عندنا ا بي لوبوزي بموان ا بي ولا موان بي ا، دونك هذا النتيجه ديالو تتساوي لنا صفر، تنشطبوا عليهم تتبقى لنا في الاخير ناقص بي في بي اللي هي بي اس 2، تنكونوا وصلنا للنتيجه ديالنا. الا انطلقنا بهذه الطريقه هذه ولا انطلقنا بهذه الطريقه هذه تنحصلوا على نفس النتيجه. غادي نديروا مثال تطبيقي سريع وننهيو الحصه ديالنا. دونك المثال التطبيقي الاول عندنا ا، نخدمو بالمجاهيل نغيرو المجهول، ناخدو 3 اكس زائد 2 عامل ل 3 اكس ناقص 2. انت ما مطلوبش منك دير النشر بالطريقه العاديه، دونك ما نديروش ديفلوبمون نورمال، دونك غادي نطبقو ليدونتيتي روماركابل. اذا قلنا عندنا ا زائد ب عامل ل ا ناقص ب تتساوي ا اس 2 ناقص ب اس 2، اذا تعطينا 3 اكس الكل اس 2 ناقص 2 الكل اس 2. وتندوزو للتطبيق العددي، 3 اس 2 تعطينا 9 اكس اس 2 ناقص 2 اس 2 تعطينا 4. لاحظوا هذه المتطابقه الثالثه تتميز على المتطابقه الاولى والثانيه بان ما متواجدش فيها المجهول من الدرجه الاولى، فقط عندنا مجهول من الدرجه الثانيه وغير قابله للحساب. التطبيق الثاني عندنا مثال 4 ناقص 5 اكس عامل ل 4 زائد 5 اكس. في الطرف الاول بدينا بالقوس اللي فيه الزائد، في الطرف الثاني بدينا في القوس اللي فيه الناقص. الطرف الاول سبقنا المجهول، الطرف الثاني سبقنا العدد المعلوم عاد المجهول. ما تتغيرش عندنا القاعده، قلنا القاعده المتطابقه الهامه تتقول لنا العدد الاول اس 2 ناقص العدد الثاني اللي هو 5 اكس الكل اس 2. وتندوزو للتطبيق العددي، الان عندنا 4 اس 2 هي 16 ناقص 5 اس 2 5
20 و إكس أس 2 تتبقى إكس أس 2. هذا اليوم شفنا الشرح ديال المتطابقات الهامة، النشر ديال المتطابقات الهامة. دونك شفنا الديفلوبمون ديال المتطابقات الهامة. ان شاء الله الحصه اللي مور هادي غادي نشوفوا كي نديروا الفاكتوريزاسيون اي التعميل ديال المتطابقات الهامة، ومن بعد ان شاء الله ندوزو لدروس اخرى. نتمنى نشوفكم الحصه الجايه ان شاء الله، وما تخرجوش من ديوركم.